الأهلي يتعاقد مع محمد شكري بشكل نهائي لمدة 5 سنين. في صفقة تبادلية تمت النهارده مع نادي سيراميكا كليوباترا. الأهلي ادّى سيراميكا كليوباترا 3 لاعبين، كريم الدبيس إعارة سنة، وكريم نيدفيد وخالد عبد الفتاح بيع نهائي، مقابل إن هو خد 2 لعيبة، لعيب موجود بالفعل كان على سبيل الإعارة وهو أحمد رمضان بيكهام. الأهلي حصل على خدمات أحمد رمضان بيكهام بشكل نهائي، بقى بيع مش إعارة، وأيضًا محمد شكري لمدة 5 سنوات بيع برضه نهائي. فدلوقتي عندك 2 لعيبة ما كانوش بيلعبوا، اللي هم خالد عبد الفتاح وكريم نيدفيد، فدول كويس إن هم طلعوا وأنت استفدت بيهم إن أنت خدت لعيبة تانية مكانهم، وهم برضه ياخدوا فرصة في المشاركة في الأندية اللي هيروحوها زي سيراميكا أو أي نادي تاني، هيبقى ليهم فرصة بدل ما هم قاعدين عندك على الدكة. تاني حاجة كمان أنت استفدت إن أنت تطلّع كريم الدبيس، مع إن أنا كنت أفضّل إن هو يبقى موجود وياخد فرصة مع محمد شكري برضه، لإنه لعيب كويس ويعني له مستقبل يعني واعد، ولكن كولر كان له وجهة نظر مختلفة وكان مقعّده على أساس إنه بيلاعب معلول وبعد كده يحيى عطية الله، وما كانش مقتنع بيه بشكل كبير أوي، وما كانش بيشاركه، حتى لمّا كان بيلعب ويجيب برضه في الماتشات ما كانش برضه بيشارك بعديها. ف هو دلوقتي هيطلع يلعب ماتشات بشكل مستمر مكان محمد شكري في سيراميكا، وهو هيبقى الباك الشمال الأساسي لسيراميكا الموسم الجاي. إعارة سنة، هيرجع لك بعديها إن شاء الله يكون جاهز فنيًا وبدنيًا، ويكون حالته الفنية كويسة جدًا تقدر تستفيد بيه. وفي نفس الوقت أنت تستفيد بمحمد شكري اللي بقى له كام موسم مع سيراميكا، رجله في الملعب وراجل بقى لعيب جامد أوي، وبقى كمان بيشوط فاولات ثابتة، وعنده بعض المميزات الكتيرة اللي أنت محتاجها في هذا المركز. صفقة تبادلية ناجحة نشكر عليها الكابتن محمود الخطيب وإدارة النادي الأهلي وكل من له شأن في هذا الأمر. آآ لغاية هنا أنا خلصت الفيديو بتاعي، وأتمنى أشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله